حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله अस्हाबे बदर के वसीले से दुआ करते हैं कि यकीनन इन अस्मा में हमारे लिए मग़फ़िरत और निजात आखिरत पिन्हा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना अला तिलावतिल कुरआन व ज़िक्रिक व शुक्रिक व हुस्नि इबादतिक। अल्लाहुम्मा अज़िल्लना तहत अर्शिक यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्ल अर्शिक। اللهم إني أسألك العافية في الدين والدنيا بسيدنا محمد رسول الله المهاجر وبسيدنا أبي بكر الصديق المهاجر وبسيدنا عمر بن الخطاب المهاجر وبسيدنا عثمان بن عفان المهاجر وبسيدنا علي بن أبي طالب المهاجر وبسيدنا طلحة بن عبيد الله المهاجر وبسيدنا الزبير بن العوام المهاجر وبسيدنا عبد الرحمن بن عوف المهاجر وبسيدنا سعد بن أبي وقاص المهاجر وبسيدنا سعيد بن زيد المهاجر وبسيدنا أبي عبيدة عامر بن الجراح المهاجر وبسيدنا عمران بن حسين المهاجر رضي الله عنهم ورضوا عنه. وبسيدنا الأخنس بن حبيب المهاجر وبسيدنا الأرقم بن أبي الأرقم المهاجر وبسيدنا أنس مولى رسول الله المهاجر وبسيدنا إياس بن البقير المهاجر وبسيدنا إياس بن أوس الأوسي وبسيدنا أسيد بن حدير الأوسي وبسيدنا أنيس بن قتادة الأوسي وبسيدنا أنس بن معاذ الخزرج وبسيدنا أبي بن معاذ الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه. وبسيدنا أبي بن كعب الخزرج وبسيدنا أسعد بن يزيد الخزرج وبسيدنا أوس بن ثابت الخزرج وبسيدنا أوس بن الصامت الخزرج وبسيدنا أوس بن خولي الخزرج وبسيدنا بلال بن رباح المهاجر وبسيدنا بجير بن أبي بجير الخزرج وبسيدنا بحاث بن ثعلبة الخزرج وبسيدنا بسبسة بن عمرو الخزرج وبسيدنا البراء بن معرور الخزرج وبسيدنا بشير بن سعد الخزرج وبسيدنا بشر بن البراء الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه. وبسيدنا تميم مولى بني غنم بن السلم الأوسي وبسيدنا تميم مولى خراش الخزرج وبسيدنا تميم بن يعال الخزرج وبسيدنا ثقف بن عمرو المهاجر وبسيدنا ثعلبة بن حاتب الأوسي وبسيدنا ثابت بن أقرم الأوسي وبسيدنا ثابت بن ثعلبة الخزرج وبسيدنا ثابت بن خالد الخزرج وبسيدنا ثابت بن خنساء الخزرج وبسيدنا ثابت بن هزال الخزرج وبسيدنا ثابت بن عمرو الخزرج وبسيدنا ثعلبة بن عمرو الخزرج وبسيدنا ثعلبة بن
علمة الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه. وبسيدنا جبر بن عتيك الأوسي وبسيدنا جبير بن إياس الخزرج وبسيدنا جابر بن عبد الله بن عمرو الخزرج وبسيدنا جابر بن عبد الله بن رئاب الخزرج وبسيدنا جبار بن صخر الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه. وبسيدنا حمزة بن عبد المطلب المهاجر وبسيدنا حاتب بن أبي بلتعة المهاجر وبسيدنا حاتب بن عمرو المهاجر وبسيدنا الحسين بن الحارث المهاجر وبسيدنا الحارث بن أنس الأوسي وبسيدنا الحارث بن حاتب الأوسي وبسيدنا الحارث بن أوس بن رافع الأوسي وبسيدنا الحارث بن أوس بن معاذ الأوسي وبسيدنا الحارث بن خزمة الأوسي وبسيدنا الحارث بن عرجفة الأوسي وبسيدنا الحارث بن عتيك الأوسي وبسيدنا الحارث بن النعمان الأوسي رضي الله عنهم ورضوا عنه. وبسيدنا حاتب بن عمرو الأوسي وبسيدنا الحارث بن قيس الخزرج وبسيدنا حارثة بن سراقة الشهيد الخزرج وبسيدنا حارثة بن النعمان الخزرج وبسيدنا حارثة بن مالك الخزرج وبسيدنا الحارث بن خزمة الخزرج وبسيدنا الحارث بن السمة الخزرج وبسيدنا الحارث بن قيس الخزرج وبسيدنا حريث بن زيد الخزرج وبسيدنا الحباب بن المنذر الخزرج وبسيدنا حبيب بن الأسود الخزرج وبسيدنا حرام بن ملحان الخزرج وبسيدنا حمزة بن الحميرة الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه. وبسيدنا خالد بن البكير المهاجر وبسيدنا خباب بن الأرت المهاجر وبسيدنا خباب مولى عتبة المهاجر وبسيدنا خنيس بن حذافة المهاجر وبسيدنا خريم بن فاتك المهاجر وبسيدنا خولي بن أبي خولي المهاجر وبسيدنا خوات بن جبير الأوسي وبسيدنا خداش بن قتادة الأوسي وبسيدنا خليفة بن عدي الأوسي وبسيدنا خراش بن السمة الخزرج وبسيدنا خارجة بن الحمير الخزرج وبسيدنا خارجة بن زيد الخزرج وبسيدنا خلاد بن سويد الخزرج وبسيدنا خلاد بن رافع الخزرج وبسيدنا خلاد بن قيس الخزرج وبسيدنا خلاد بن عمرو الخزرج وبسيدنا خالد بن قيس الخزرج وبسيدنا خليدة بن قيس الخزرج وبسيدنا خبيب بن عدي الخزرج وبسيدنا خبيب بن إساف الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه. وبسيدنا دكين بن سعيد المهاجر
وبسيدنا ذي الشمالين بن عبد أمر الشهيد المهاجر وبسيدنا ذكوان بن عبد قيس الخزرج وبسيدنا ربيعة بن أكثم المهاجر وبسيدنا ربعي بن رافع الأوسي وبسيدنا رفاعة بن عبد المنذر الأوسي وبسيدنا رافع بن يزيد الأوسي وبسيدنا رافع بن أنجدة الأوسي وبسيدنا رافع بن المعلى الشهيد الخزرج وبسيدنا رافع بن مالك الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا رافع بن الحارث الخزرج وبسيدنا رفاعة بن الحارث الخزرج وبسيدنا رفاعة بن رافع الخزرج وبسيدنا رفاعة بن عمرو الخزرج وبسيدنا راشد بن المعلى الخزرج وبسيدنا ربيع بن إياس الخزرج وبسيدنا رحيلة بن ثعلبة الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا زيد بن الخطاب المهاجر وبسيدنا زيد بن حارثة المهاجر وبسيدنا زيد بن أسلم الأوسي وبسيدنا زياد بن السكن الأوسي وبسيدنا زياد بن عمرو الخزرج وبسيدنا زياد بن لبيد الخزرج وبسيدنا زيد بن المزين الخزرج وبسيدنا زيد بن المعلى الخزرج وبسيدنا زيد بن وديعة الخزرج وبسيدنا زيد بن خارجة الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا السائب بن مذعون المهاجر وبسيدنا السائب بن عثمان المهاجر وبسيدنا سائب بن عثمان المهاجر وبسيدنا سالم مولى أبي حذيفة المهاجر وبسيدنا سبرة بن فاتك المهاجر وبسيدنا سنان بن أبي سنان المهاجر وبسيدنا سهيل بن وهب المهاجر وبسيدنا سويبة بن سعد المهاجر وبسيدنا سعد مولى حاتب المهاجر وبسيدنا سعد بن خولة المهاجر وبسيدنا سعد بن خيثمة الشهيد الأوسي رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا سعد بن معاذ الأوسي وبسيدنا سعد بن عبيد الأوسي وبسيدنا سعد بن زيد الأوسي وبسيدنا سلمة بن ثابت الأوسي وبسيدنا سلمة بن سلامة الأوسي وبسيدنا سلمة بن أسلم الأوسي وبسيدنا سالم بن عمير الأوسي وبسيدنا سهل بن حنيف الأوسي وبسيدنا سهل بن عتيك الخزرج وبسيدنا سهل بن قيس الخزرج وبسيدنا سهل بن رافع الخزرج وبسيدنا سهيل بن رافع الخزرج وبسيدنا سعد بن سهيل الخزرج وبسيدنا سعد بن الربيع الخزرج وبسيدنا سعد بن عبادة الخزرج وبسيدنا سعد بن عثمان الخزرج وبسيدنا سعد بن سعد الخزرج وبسيدنا سماق بن سعد الخزرج وبسيدنا سفيان بن بشر الخزرج وبسيدنا سراقة بن قعب الخزرج وبسيدنا سراقة بن عمرو الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه
وبسيدنا سليم بن الحارث الخزرجي وبسيدنا سليم بن ملحان الخزرجي وبسيدنا سليم بن قيس الخزرجي وبسيدنا سبيع بن قيس الخزرجي وبسيدنا صليت بن قيس الخزرجي وبسيدنا سنان بن سيفي الخزرجي وبسيدنا سواد بن جزين الخزرجي وبسيدنا سواد بن غزية الخزرجي وبسيدنا السائب بن خلاد الخزرجي رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا شجاع بن وهب المهاجري وبسيدنا شماس بن عثمان المهاجري وبسيدنا شريق بن أنس الأوسي وبسيدنا صفوان بن وهب الشهيد المهاجري وبسيدنا سهيب بن سنان المهاجري وبسيدنا سبيح مولى بالعاص المهاجري وبسيدنا سيفي بن سواد الخزرجي وبسيدنا الضحاك بن حارثة الخزرجي وبسيدنا الضحاك بن عبد عمرو الخزرجي وبسيدنا دمرة بن عمرو الخزرجي وبسيدنا تليب بن عمير المهاجري رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا الطفيل بن الحارث المهاجري وبسيدنا الطفيل بن مالك الخزرجي وبسيدنا الطفيل بن النعمان الخزرجي وبسيدنا زهير بن رافع الأوسي وبسيدنا عاقل بن البقير الشهيد المهاجري وبسيدنا عبيدة بن الحارث الشهيد المهاجري وبسيدنا عمير بن أبي وقاص الشهيد المهاجري وبسيدنا عمير بن عوف المهاجري وبسيدنا عبد الله بن جحش المهاجري رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا عبد الله بن سهيل المهاجري وبسيدنا عبد الله بن سراقة المهاجري وبسيدنا عبد الله بن مخرمة المهاجري وبسيدنا عبد الله بن مسعود المهاجري وبسيدنا عبد الله بن مذعون المهاجري وبسيدنا عياض بن زهير المهاجري وبسيدنا عثمان بن مذعون المهاجري وبسيدنا عتبة بن غزوان المهاجري وبسيدنا عقبة بن وهب المهاجري وبسيدنا عقاشة بن محسن المهاجري وبسيدنا عامر بن ربيعة المهاجري وبسيدنا عامر بن فهيرة المهاجري وبسيدنا عمار بن ياسر المهاجر رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا عمرو بن الحارث المهاجري وبسيدنا عمرو بن سراقة المهاجري وبسيدنا عمرو بن أبي صرح المهاجري وبسيدنا عمرو بن معاذ الأوسي وبسيدنا عمير بن معبد الأوسي وبسيدنا عامر بن يزيد الأوسي وبسيدنا عمارة بن زياد الأوسي وبسيدنا عويم بن ساعدة الأوسي وبسيدنا عباد بن بشر الأوسي رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا عبيد بن أبي عبيد الأوسي
الأوس وبسيدنا عبيد بن أوس الأوس وبسيدنا عبيد بن التيهان الأوس وبسيدنا عبد الرحمن بن جبر الأوس وبسيدنا عبد الله بن جبير الأوس وبسيدنا عبد الله بن شريق الأوس وبسيدنا عبد الله بن سهل الأوس وبسيدنا عبد الله بن سلمة الأوس وبسيدنا عبد الله بن طارق الأوس وبسيدنا عاصم بن قيس الأوس وبسيدنا عاصم بن عدي الأوس وبسيدنا عاصم بن ثابت الأوس وبسيدنا عامر بن سعد الأوس وبسيدنا عبيد بن أبي عبيد الأوس رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا عوف بن الحارث الشهيد الخزرجي وبسيدنا عمير بن حمام الشهيد الخزرجي وبسيدنا عمير بن عامر الخزرجي وبسيدنا عمير بن الحارث الخزرجي وبسيدنا عمارة بن حزم الخزرجي وبسيدنا عبيد بن زيد الخزرجي وبسيدنا عبد ربه بن حق الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن عبد الله الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن حمير الخزرجي وبسيدنا عمرو بن الحارث الخزرجي وبسيدنا عمرو بن إياس الخزرجي وبسيدنا عمرو بن قيس الخزرجي رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا عمرو بن طلق الخزرجي وبسيدنا عمرو بن جموح الخزرجي وبسيدنا عمرو بن ثعلبة الخزرجي وبسيدنا عامر بن سلمة الخزرجي وبسيدنا عامر بن أمية الخزرجي وبسيدنا عامر بن المخلد الخزرجي وبسيدنا عائذ بن ماعس الخزرجي وبسيدنا عاصم بن العطير الخزرجي وبسيدنا عصمة بن الحسين الخزرجي وبسيدنا عسيمة الأشجعي الخزرجي وبسيدنا عبس بن عامر الخزرجي وبسيدنا عباد بن قيس بن عامر الخزرجي وبسيدنا عباد بن قيس بن عبسة الخزرجي رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا عبادة بن الخشخاش الخزرجي وبسيدنا عبادة بن الصامت الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن ربيع الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن عبد مناف الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن قعب الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن عمرو الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن عمير الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن قيس بن صخر الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن قيس بن خالد الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن رواحة الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن عرفطة الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن ثعلبة الخزرجي رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا عبد الله بن زيد بن ثعلبة الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن زيد بن عاصم الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن عامر الخزرجي وبسيدنا عبد الله بن النعمان الخزرجي وبسيدنا العجلان بن النعمان الخزرجي وبسيدنا عتبان بن مالك الخزرجي
وبسيدنا عتبة بن ربيعة الخزرج وبسيدنا عتبة بن عبد الله الخزرج وبسيدنا عقبة بن عثمان الخزرج وبسيدنا عقبة بن وهب الخزرج وبسيدنا عدي بن أبي الرباء الخزرج وبسيدنا عتية بن نويرة الخزرج وبسيدنا عنترة مولى سليم بن عمرو الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا غنام بن أوس الخزرج وبسيدنا الفاقه بن بشر الخزرج وبسيدنا فروة بن عمرو الخزرج وبسيدنا قدامة بن مدعون المهاجر وبسيدنا قتادة بن النعمان الأوسي وبسيدنا قتبة بن عامر الخزرج وبسيدنا قيس بن عمرو الخزرج وبسيدنا قيس بن محسن الخزرج وبسيدنا قيس بن مخلد الخزرج وبسيدنا قيس بن السقن الخزرج وبسيدنا كعب بن جماز الخزرج وبسيدنا كعب بن معلق الخزرج وبسيدنا كعب بن زيد الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا لبتة بن قيس الخزرج وبسيدنا مهجع بن صالح الشهيد المهاجر وبسيدنا مالك بن أبي خولي المهاجر وبسيدنا مالك بن عمرو المهاجر وبسيدنا مدلاج بن عمرو المهاجر وبسيدنا مسعب بن عمير المهاجري وبسيدنا معمر بن الحارث المهاجري وبسيدنا مرثد بن أبي مرثد المهاجري وبسيدنا المقداد بن الأسود المهاجري وبسيدنا مصطح بن أثاثة المهاجري وبسيدنا مسعود بن ربيعة المهاجري وبسيدنا محرز بن نضلة المهاجري وبسيدنا معتب بن عوف المهاجري وبسيدنا معن بن يزيد المهاجري رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا مبشر بن عبد المنذر الشهيد الأوسي وبسيدنا مالك بن رافع الأوسي وبسيدنا مرارة بن الربيع الأوسي وبسيدنا محمد بن مسلمة الأوسي وبسيدنا المنذر بن قدامة الأوسي وبسيدنا المنذر بن محمد الأوسي وبسيدنا مالك بن قدامة الأوسي وبسيدنا مالك بن نميلة الأوسي وبسيدنا معن بن عدي الأوسي وبسيدنا معتب بن قشير الأوسي وبسيدنا معتب بن عبيد الأوسي وبسيدنا مسعود بن عبد سعد الأوسي رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا معوذ بن الحارث الشهيد الخزرج وبسيدنا معوذ بن عمرو الخزرج وبسيدنا معاذ بن عمرو الخزرج وبسيدنا معاذ بن الحارث الخزرج وبسيدنا معاذ بن جبل الخزرج وبسيدنا معاذ بن ماعز
الحارث الخزرج وبسيدنا معاذ بن السمة الخزرج وبسيدنا مالك بن ربيعة الخزرج وبسيدنا مالك بن رفاعة الخزرج وبسيدنا مالك بن الدخشم الخزرج وبسيدنا مالك بن مسعود الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا مسعود بن أوس الخزرج وبسيدنا مسعود بن خلدة الخزرج وبسيدنا مسعود بن سعد الخزرج وبسيدنا مسعود بن زيد الخزرج وبسيدنا محذر بن زياد الخزرج وبسيدنا معبد بن عباد الخزرج وبسيدنا معبد بن قيس الخزرج وبسيدنا معقل بن المنذر الخزرج وبسيدنا المنذر بن عمرو الخزرج وبسيدنا محرز بن عامر الخزرج وبسيدنا مليل بن وبرة الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا نصر بن الحارث الأوسي وبسيدنا النعمان بن عسر الأوسي وبسيدنا النعمان بن أبي خزمة الأوسي وبسيدنا النعمان بن سنان الخزرج وبسيدنا النعمان بن عارج الخزرج وبسيدنا النعمان بن مالك الخزرج وبسيدنا النعمان بن عبد عمرو الخزرج وبسيدنا النعمان بن عمرو الخزرج وبسيدنا النعيمان بن عمرو الخزرج وبسيدنا نوفل بن عبد الله الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا واقد بن عبد الله بن عبد مناف المهاجر وبسيدنا وهب بن سعد المهاجر وبسيدنا وديعة بن عمرو الخزرج وبسيدنا ودقة بن إياس الخزرج وبسيدنا ودقة بن إياس الخزرج وبسيدنا هانئ بن نيار الأوسي وبسيدنا هبيل بن وبرة الخزرج وبسيدنا هلال بن أمية الخزرج وبسيدنا هلال بن المعلى الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه وبسيدنا أبي سنان بن محصن المهاجر وبسيدنا أبي مرثة بن حسين المهاجر وبسيدنا أبي مخشج بن مخشج المهاجر وبسيدنا أبي قبشة مولى رسول الله المهاجر وبسيدنا أبي سلمة بن عبد الأسد المهاجر وبسيدنا أبي صبرة بن أبي رهم المهاجر وبسيدنا أبي حذيفة بن عتبة المهاجر وبسيدنا أبي أقيم بن عبد الله بن ثعلبة الأوسي وبسيدنا أبي عقيل بن عبد الله بن ثعلبة الأوسي وبسيدنا أبي الهيثم بن التيهان الأوسي وبسيدنا أبي مليل بن أزعر الأوسي وبسيدنا أبي لبابة بن عبد المنذر الأوسي وبسيدنا أبي حنة بن مالك الأوسي وبسيدنا أبي حبة بن ثابت الأوسي وبسيدنا أبي طياح بن ثابت الأوسي وبسيدنا أبي الشيخ بن ثابت الخزرج وبسيدنا أبي دجانة بن خرشة الخزرج وبسيدنا أبي طلحة بن سهل الخزرج وبسيدنا أبي الحمراء مولى الحارث الخزرج وبسيدنا أبي الأعور بن الحارث الخزرج وبسيدنا أبي أيوب بن زيد الخزرج
وبسيدنا أبي حبيب بن زيد الخزرج وبسيدنا أبي قيس بن المعلى الخزرج وبسيدنا أبي خالد بن الحارث بن قيس الخزرج وبسيدنا أبي خارجة بن قيس الخزرج وبسيدنا أبي صرمة بن قيس الخزرج وبسيدنا أبي خزيمة بن أوس الخزرج وبسيدنا أبي قتادة بن ربعي الخزرج وبسيدنا أبي داود بن عامر الخزرج وبسيدنا أبي المنذر بن عامر الخزرج وبسيدنا أبي صليت بن عمرو الخزرج وبسيدنا أبي حسن بن عمرو الخزرج وبسيدنا أبي اليسر بن عمرو الخزرج وبسيدنا أبي مسعود بن عمرو الخزرج رضي الله عنهم ورضوا عنه. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا